السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم إخواني أخواتي في قناتكم تعلم اللغة الفرنسية للمبتدئين. اليوم إن شاء الله مع درس جديد ودرس مهم جدا، وهي متى نستعمل دو ومتى نستعمل دو. هذه إشكالية كيوقعوا فيها أغلبية المبتدئين في تعلم اللغة الفرنسية، هي مكيعرفوش إمتى يوظفوا دو وإمتى يوظفوا دو. الوغ اليوم إن شاء الله جبت لكم الحل بطريقة بسيطة وسهلة، إن شاء الله غادي تفهموا إلا تبعتوا الدرس من الأول حتى الآخر، حتى أنكم تزولوا هذه الإشكالية في ليتيليزاسيون ديال دو اي دو. الوغ قبل ما ندخلوا للدرس أول حاجة نعرفوا شنو هي دو وشنو هي دو. الوغ دو اي دو سو سون دي بريبوزيسيون، حروف جر دو بريبوزيسيون. حرف جر، حروف الجر كنستعملوها باش كنربطو بين دو مو، دو مو دون مانيير لوجيك، بطريقة منطقية. ان اكزامبل، le cahier. Alors ici, de Saïd, le cahier de Saïd. Comme vous voyez ici l'utilisation de harf jar préposition et de relier entre cahier et Saïd, كربط بين cahier et Saïd. علاقة ديال الانتماء، l'appartenance. C'est clair? كتربط بين هاد لي دو مو. Deuxième phrase, je viens de Fès. أتيت أو آتي من فاس. كما كتلاحظوا دو on s'y relie entre le verbe venir et la ville de Fès. هاد العلاقة هي علاقة ديال provenance، ديال لا provenance. C'est clair؟ نتمنى انكم تكونوا فهمتوا ليتيليزاسيون ديال لا بريبوزيسيون دو، وهي كنستعملوها بشكل كبير في اللغه الفرنسيه. ندوزو دابا لدو. الوغ دو اوسي سي اون بريبوزيسيون، حرف جر دو بريبوزيسيون. دو هي سولمون لا كونتراكسيون ديال دو مو، ديال دو بلس لو. هي لا بريبوزيسيون دو بلس لو. في اللغه الفرنسيه فاش كتلقاو دو متبوعه بلو كتولي دو، باسكو en français c'est impossible de trouver de le. Alors de le ça devient du. J'espère que vous avez bien compris la différence entre de et du. هاد دو المعنى ديالها هي دو لو، فاش كتكون دو لو كنديرو دو. الان غادي ندوزو لمتى نستعمل دو اي دو، وهذه هي ولا هذا هو الجزء المهم في هذا الدرس. الوغ غناخدو الدرس بشكل بسيط ان شاء الله حتى تفهموا ما يبقاش عندكم اشكاليه. الوغ دو نبداو بدو. الوغ دائما الله يرضي عليكم غير تلقاو دو متبوع بان نون بروبر، اسم خاص، كنستعملو دو، ما كنستعملوش دو، وما كنستعملوش دو لا، كنستعمل دو دائما. C'est clair? Un exemple. C'est la maison de Farid. هذا منزل فريد. De. Parce que Farid c'est un nom propre. C'est clair? Un autre exemple. Il revient de, ici désolé T, il revient de Casa, il revient de Paris, il revient de Marrakech, ainsi de suite. Casa c'est un nom propre, donc j'utilise de. ما كنستعملو لا دو لا دو لا دو لو. C'est clair? دائما غيكون لو نون بروبر كنستعملو دو، ولا كنستعملو دي apostrophe إلا كان هاد لو نون بروبر commence par une voyelle. Par exemple, c'est la maison d'Ali. C'est clair? Il revient d'Égypte. Par exemple, min Messa. J'espère que vous avez bien compris. الحالة التالية فين كنستعملو دو. الحالة الثانية
كنستعملوها فاش كيكون دو متبوع بان نو. تبعوا مزيان الله يرضي عليكم راه مهم بزاف. ان نو ماسكولين او فيمينان متبوع باسم مذكر او مؤنث او سانجليي غير معرف او نكره. فاش كيكون ان نو ماسكولين سانجليي ou bien féminin singulier غير معرف ولا نكره كنستعملو دائما دو. داك الحاجه ما معرفاش كنستعملو دو. سي كلير. باغ اكزومبل مشيتي لشي ماغازان سي باغ اكزومبل لقيتي دي طابل alors tu dis c'est la table ديال الصالون مثلا. alors c'est la table de salon باسكو داك الصالون ما عرفوش انت ها الصالون de façon générale. c'est clair. c'est la table de salon الطاوله ديال الصالون صالون. c'est clair. ما عرفوش دونك هنا كنستعملو دو لان هاد الصالون غير معرف نكره. c'est clair. par exemple j'ai trouvé les clés. Par exemple, j'ai trouvé les clés d'une voiture, par exemple. J'ai trouvé les clés de voiture. Alors ici, j'ai trouvé les clés de voiture. Je ne sais pas la voiture de qui. لقيتهم soit ديال طوموبيل. Je ne sais pas quelle voiture. C'est clair. Alors هنا كنستعملو دو. نتابعوا الله يرضي عليكم. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد لي دو زيكزامبل. الوغ دائما فاش كيكون لو نون فيمينان لو نون ماسكولين بيان فيمينان غير معرف كنستعملو دو. نعطيو ان اوتر اكزومبل بور بيان كومبروندر. باغ اكزومبل لو بوكي باقة من الورود دو فلور. لان داك لي فلور ما عرفش بالضبط شمن الفلور. سي كلير. تيب ديال الفلور ما عرفوش دونك دو فلور. لي بوكي دو فلور او بيان لو بوكي دو فلور. دابا غادي نشوفو امتى كنستعملو دو. الوغ دو نستعملها كما قلنا هي دو بلس لو ولا كنستعملو دو لا. هادي كنستعملوها فاش كيكون لو نون ماسكولين سانغوليي مفرد مذكر معرف ديتيرميني. هادي كنستعملوها في لو نون فيمينان singulier كذلك معرف لأن قلنا فاش كيكون غير معرفين كنستعملو دو. سي كلير. Alors on donne un exemple. Par exemple, on dit la table. تابعوني مزيان الله يرضي عليكم. Du salon est ancienne قديمة. طاولة ديال الصالون قديمة. هنايا استعملنا دو لأن on dit le salon معرف. la table du salon يعني كنحددش من صالون. Alors ici je dis du salon. La table du salon est ancienne. J'espère que vous avez bien compris. La table du salon est ancienne. C'est clair? أنا حددت le salon donc j'utilise du et j'utilise pas de. ناخدو مثال بالنسبة ل de là. La voiture
de la fille est rouge. كما كتلاحظوا هنايا لا فواتور دو لا في، لان هاد لا فواتور معروفه ديال من دو لا في معروفه، ها سياره البنت، البنت سي كلير. هنايا درنا دو لا في اي روج. نتمنى انكم تكونوا فهمتيو لا ديفيرونس انتر دو اي دو، شنو معنى ديال دو وشنو معنى ديال دو، وامتى كنستعملوا دو وامتى كنستعملوا دو. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.